السلام عليكم، مرحبا بكم مع حلويات ام دنيا زاد. اليوم جيتكم بحلوه ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تجربوها. روعه هذه الحلوة، بسيطة يعني وهايله، ونقول لكم خذوا الطريقة برك وتنجح لكم، وسهلة وتذوب في الفم. نقول لكم نبداو المقادير على بركة الله. نبداو المقادير على بركة الله. درت 125 غرام زبدة طرية، مارغرين طرية، ودرت زوج معالق تاع الزيت، هذا ما كان. ونزيد ندير حبه بيض، وندير 3 مغارف سكر. ندير حبه بيض هكذا، ودروك نزيد 3 معالق تاع السكر glacé او ناعم. قلنا 3 مغارف تاع السكر ناعم او glacé هكذا، وحده زوج، ونزيدو الثالثة هكذا، نزيدو الثالثة ونخلط، ونزيد كاكاو بني كيف كيف زوج معالق، وهكذا زوج معالق تاع كاكاو بني من نوعية جيدة. ها شوفوا كيف هكذا. دوك انا نخلط كامل، دوك هكذا كامل نخلط. ومن بعد باه ندير عندي حوالي زوج مغارف تاع كاوكاو مرحي مليح ومحمص مليح، هكا نخلط مليح. عندي هذه هنايا غير حبه بيض، هذا ما كان. نخلط مليح وتشوفوا. عندي كاوكاو محمص حوالي زوج مغارف حتى لثلاثة، ديرو هكذا محمص وماشي مرحي مليح، يعني شوية خليوه. دوك نخلط مليح، ومن بعد نزيد الفرينة ونزيد الخميره. ديروا كيس تاع الخميره، ما ديروش la vanille في هذه، خاطر درنا الكاكاو يعني يعطي لها goût هايل. دوك هكذا نزيدو الفرينة برك. دوك نزيدو الفرينة، ما ديروش بزاف الفرينة خاطش فيها كاوكاو، ما ديروش بزاف الفرينة، خليوها طرية خاطش الكاكاو يبس والكاوكاو يبس شوية العجينة. ديروا بشوية الفرينة حتى وين تخلط لكم. دوك هكذا نخلطها كامل هكذا حتى تولي لي طرية، وما باه نخليها ترتاح 10 دقائق، وبعد نبدا نخدم بها. شوفوا العجينة خليتها طرية هكذا، شوفوا خليوها طرية. دوك خليوها ترتاح 10 دقائق، ديروها في كيس وخليوها 10 دقائق ونحلوها وتشوفوها كيف حليتها. شوفوا درت papier cuisson من تحتها، ودرت كيس بلاستيكي من الفوقه. دوك نحلها هنايا وتشوفوها، ما نحلهاش رقيقه بزاف، ونوري لكم الطابع اللي ندير به، اللي نطبع به وتشوفوه. ندير بهذا الطابع، وشنو نخلي العجينة تاعي خشينه شوية هكذا. شوفوا السمك تاعها، خليها شوية خشينه خاطش مانيش راح نزيد ندير من فوقها فوقها، ما نديرش حبه فوق حبه، ندير غير هذه برك هكذا. ولازم نديروها خشينه شوية، مع الخميره تزيد تطلع هكذا كامل. نكملها شوفوا هكذا كامل، نكملها نطيبها في خطره ومن بعد نحيها هكذا. ما تزيدوش تعجنوا العجينة، ديروها غير هكذا وما تحلوها. طبعا يعني اللي درتو دوك ندخلهم كامل الكوشة يطيبوا على 180 درجه، نطيبهم من تحت، نزيد لهم غير شوية من الفوق ونحيهم، غير نشوفهم ناشفين من الفوق نحيهم، ومن بعد ندير لهم التزيين تشوفوه. شوفوا الحلوة تاعي هذيك اللي طيبتها، شوفوا كيفاه جات. دوك عندي شيكولاته اختيني ندير لها، وندير لها هذا يشبه للروز هذاك منفوش هكذا، نسيت اسمه، قاله لي مول الحانوت نسيت اسمه. هو بنين هذا يجي كي الروز، يجي ما شاء الله. ولا لقيتو الروز ديروا في بلاصتو الروز. انا لقيت هذا، قال لي كاين هذا، جبت هذا بنين تاني هذا. دوك ندير هكذا. تحب. تحبوا ديروا كاوكاو ولا لوز مدشش ديروا هكذا. ندير بزاف chocolat à tartiner. تحبوها ب la poche à douille ديروها، انا حبيتها بالمغرفه برك وتكفي. هكذا نديرها هكذا، شوفوا هكذا نعمر مليح، وما باه نطليها بالشيكولا، نعمرها مليح باه كي نطلي بالشيكولا تطلي مليحه. دوك نزيد لكم حبه تشوفوها هكذا. انا قلت لكم كي كنت نقطع فيها بال moule، قلت لكم نديرها شوية خشينه باه تجي يعني على حبه واحده. تحبوا ديروا حبه فوق حبه، ديروا حبه فوق حبه كيما حبيتو. هي هكذا تجيب شابه، ما تجيش فيها العجينة بزاف. هكذا واش نديرها من الفوق. هذه تشري غير 10,000 تكفيك. دوك نواسيها كامل، شوفوا هكذا. دوك نكمل كامل ونوري لكم. شوفوا هكذا، وما حتى نروح نطليها تشوفوها. شوفوا عندي شيكولا ذوبتها على حمام مائي، درت لها الزيت، زدت لها الزيت. تحبوا ديروا اي couleur، ماشي لازم chocolat noir ولا شيكولا بالحليب، اللي حبيتو. دوك هكذا كامل نطليها، شوفوا كيف تجي الحبة، تجي من الفوق تجي هايلة. شوفوا قلت تحبوا ديروا المكسرات ديروا، ما عوضوها بالمكسرات، بصح هذه تجي بنينه، عندها بنه ما تصوروش. دوك انا نكمل كامل، شوفوا هكذا نكمل كامل. تحبوا ديروا الرز كيف كيف الرز هذاك اللي منفوش ديروا هذا في بلاصة الرز. درت هذا انايا، ما لقيتش، حوست على الرز ما لقيتش، درت هذا. هذا ثاني بنين، عنده بنه. شوفوا هكذا، شوفوا كيف انا نكمل كامل هادو. كي نكملهم نولي لكم تشوفوا التزيين تاعهم من الفوق كيفاه يجيو. هاي حلوتي كملتها، شوفوا كيفاه جات روعه. ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تجربوها. نقول لكم خذوا الطريقة برك، وانا التزيين درت هذا ما كان، هذا الوريقات هذا ما كان. نقول لكم خذوا الطريقة برك وتنجح لكم وتجي تذوب في الفم، تجي روعه. دوك نقسم لكم حبه وتشوفوها. شوفوا نقسم هذه الحبة، شوفوا كيفاه تجي روعه. شوفوا من داخل فيها شيكولا وكامل، تجي هايلة هذه. شوفوا شفتوا كيفاه تجي. نقولكم خذوا برك غير الطريقة برك وتنجح لكم. نقولكم في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.